الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا مع فيديو. على بالي طولت عليكم الغيبة، على بالي توجور تستقصوا عليا. ثانك يو سو ماتش. المهم لا فيديو تاع اليوم راح تكون بلوتو فيها دو تروك ياك. راح نجاوب لكم فيها على لا كيستيون اللي تسقسوني عليها بزاف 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 في لا من وين تشري حوايجك. سورتو باسكو انا سمينه وقليل من تصيبوا حوايج تاع سمانات هنا. واوسي راح ندير لكم هيوج اول ياك والله هيوج بيج اول باسكو كاين دي تروك انا شريتهم للشتاء وكاين دي تروك لا اللي انا توصلت بهم من لي سيت شينوا. اذا حابين تفرجوا هذا الفيديو just keep on watching وتعرفوا لا ريبونس ومن وين شي حوايج اكسترا. just keep on watching. قبل ما نبدا، اذا سي لا بروميير فوا تشوفوا ما شان يا اسمي فلا ما شان فلا تي في، هذه اللي راكم تشوفوا فيها. ما تنساوش ديروا سبسكرايب وتكملوا لا فيديو. واوسي قبل ما نبدا لا فيديو اللي ما باليش راح تطول، شو با اسكو راح ندير غير حوايج ومن بعد ندير لي زاكسيسوار ولا راح نديرهم كاع اي دون نو. المهم راح تدي ساعه واقيلا هاد لا فيديو. ما تنساوش تجيبوا كاسه تاعي بيان سور، انا راني دايره زعتر نعناع بسباس قرنفل هذاك. المهم مش لقيت كاع حطيتهم ونشرب فيهم. بلا ما نطول عليكم يلا نروحوا للفيديو. فلا من وين تشري حوايجك؟ بون انا بكري من قبل بلوتو قبل من نولي يوتيوبرز اكسيتيرا كنت نشري حوايجي من asos.fr ولا forever 21. يعني كنت توجور حوايجي نجيبهم من الخارج على جال لا تاي باسكو كانت امبوسيبل تصيبي سروال 50 ولا 52 هنا في الجزائر. to be honest ياك كاع لي مارك كاع الحوانت يحبسوا للماكسيموم في 48. يعني انا يوصل لي عند لي كويس ويحبس خلاص. اصلا منه لا اتجرأ ونروح نقيس عفسه صغار مني، هذه انا ما فيهاش الحمد لله، راضيه بمون كور ونموت عليه وكاع شكاين. المهم انا نلبس 52 في لا تاي جوز مالك دواني ندير فيديو في الزنقه. المهم انا نلبس 52 يعني اونتر لي دو اسافوار انا كيفاش نحب الحاجه تجيني باسكو كاين دي تروك لي يجوك عرا شابين، يجوك شغل 190 شابين، وكاين يجوك صغير شابين يعني اسافوار. المهم انا اونتر 50 و 52. بون كنت نشري من قبل من عند السي وايكيكي، مي البروبليم كو ولاو من تنحط كوليكسيون ما نجي نروح انايا نصيب خلاص كلش ونصيب غير لي تاي صغار. قلت فلا ما عليك غير الاونلاين. ايا كونتاكتيني واحد السيت واسمو روزغال، نخليه لكم هنا rozgal.com. هو يشبه السيت زافول اللي هما قاع دي سيت شينوا، وكاين دي تروك اللي راح نوريهم لكم هنا، كاين اللي وصلوني وكاين اللي شفتهم بدراهمي. السيت rozgal بعثوا لي ميل وبروبوزاو لي نخير دي زارتيكل يبعثوهم لي اكسيتيرا. خيرت وبعثوا لي، مي كي بعثوا لي الكواليتي انورمال والله، غير حسيت روحي نشري من بوهو ولا من ايسوس كيرف. والله سيريسلي مي بزاف هايلين. بزاف منكم سوا سور انستغرام ولا سور سناب شات تشوفوني متصوره بحوايج ولا خارجه بحوايج تقولوا لي فلان شتو نقول لكم بلي من هذاك السيت اكسيتيرا. بزاف هايل هذا السيت. بون كي وصلوني هذوك لي تروك لي كومونديتهم انا بدراهمي زدت شريت دي تروك اخرين. كيفاش شريت؟ انا ما عنديش فيزا كارت، انا وحده كيما نتوما نورمال ما عنديش فيزا كارت، مي نحب نشري باغ فوندوز. لي فوندوز ما نقدرش عبالي تسقسوني في لي كومونتير تقولوا لي فلا اقترحي لنا فوندوز، ما نقدرش باسكو انا دي فوا تكون عجبتني هذيك بعد يصرى لي معاها بروبليم، سما ما نقدرش نقول لكم روحوا لهذيك راها كونفيونس وكاع، فهمتوا؟ مي البلوبار ما كونفيونس. يعني نتوما شوفوا، يعني نتوما ميزوا برك هذا ما كان. هذه هي كانت لا ريبونس تاع من وين نشري حوايجي. دونك بلوتو انا اصلا منا للجاي راح نولي نشري غير من روزغال ولا زافول، هذوما. مي روزغال حسيتو كبير بزاف وفيه لي شوا بزاف. نبدا لكم بها هو هذا التريكو راني لابساتو، راح نخلي لكم التصويره هنا الموديل اللي لابساتو بزاف هايل تاع صوف هاك
فيه هنايا شغل هكاك تقطع. دوك نوريولكم، ديت زوج، ديت واحد في الموتارد واحد في الكري. ها هو الكري. كاين حاجه قبل من هذو لي سانتر شريتهم ثانيك هايلين بزاف، جايين اون فولور. دوك تشوفوا كاين نص الاول فولور باسكو عبالكم الفولور راهو لا مود. ديت في دو كولور، هذا التيشيرت وهذا باسكو الموتارد انا نموت عليه، الموتارد والغوج والبوردو، الغوج بوردو كون ما نلبسهمش هذو في الشتا نحس روحي زعما في الشتا لازم نلبسهم. هذا التيشيرت شوفوا كيفاش يجي داير هنا، يجي هكاك شغل فيك تقطع يبان لحمكم هنا وهنايا ثان هاكم اي تبان هكا. كنت حابه ندير لكم هذا الفيديو انا واقفه مي اللايتين غير هنا اللي هايله وما نقدرش ندير لكم لا فيديو وانا واقفه، سو ام سوري. المهم هاد لي دو تروك اللي شريتهم الاولى بزاف هايلين بزاف كونفورطابل. شوفوا انا وجايني عريض. كاين عفسه هذو اللي هذو السويتر، لا سويتر هذاك اللي يجي، المهم هذا سويت شيرت لي تاع حتى 5 اكس ال. سو دائما اذا شوفي اذا كنتي في لي جين ادي حتى 5 اكس ال، اذا كنتي في لي تيشيرت شوفي الموديل كيفاش جاي عليها، اذا عريض ولا من بعد دي باسكو كاين دي زارتيكل ديتهم من عندهم وجاوني عارض بزاف، فهمتوا؟ سما فهذو انا اللي على بالي الصوف وشفتها هي اللي جا ديك الموديل جايها كبير. ديت في 3 اكس كي هذا ما ديتش 5 اكس مالغري بالحق ندي 5 اكس يعني صراحه راحه. الارتيكل زوج اللي هو من لو سيت روموي وصلتني روموي ولا شي ان اي دون نو. المهم هاد لا فيست يعني ما تقولوش حنا سمانات ما نلبسوش دي فيست جين باتش دوكا نو. شوفوا فيها ستيكرز everywhere. هايله دوك نخليكم هنا الموديل لابستها. الكواليتي تاع الجين بزاف شابه، ميم لا كولور عجبتني، فيها هنايا عريضه جاتني تسكر كاع. انا يديت في لاطاي لازم نقول لكم انا واش من لاطاي ديت فيه. جوبونس ديت في الال. نتوما جوست توجور دايما شوفوا لي ميزور باسكو من الارتيكل مش كيف سوا ال سوا الام سوا ال، مي هذه في ال ديت هايله وتوصل لي حتى لان يعني هابطه شويه. لا فيست الزوجه هي هذه اللي ديتها، هذه انا شريتها من غوزغول، هايله سامبل نوار ثاني كتجي هابطه تتغلق عليه، تجي فيها هذه واش نقولوا زيبر ثانيك باتشت. مي شوفوا هناك شغل فيها هذه ثلاثه يتهزوا يعني مش غير ستيكر لازم. هذه فهم بزاف عجبتني، والحاجه اللي عجبتني فيها كو ماهيش من هذاك النوع القماش اللي يلصق هذاك اللي يلصق عليه الغبار والتخاش وكاع. هذه هايله هذه لا فيست. المهم راح نخلي لكم كامل لي ليان في لا بار دانفو. سو قبل ما تسقسوني شوفوا صندوق الوصف راح نخلي لكم بلي تاي وبالبري. هذه حاجه زوج. حاجه الثالثه ديت هذه من نوموي ولا شيء ان اي دون نو. هذه لا شيميز جاياك، خليكم كامل هنا لي مود لابستهم. يا اخي لا مود تاع بيجاما وهكا. ديت واحده انايا باش نلبسها. شوفوا غروند تاي، هما اصلا يتلبسوا عراض مام في لو سيت روموي شي ان ما كانش كوتي وحده برك للسمانات، مي نتوما توجور كتبوا اوفر سايز ولا بلس سايز ولا هاد لي تروك، فهمتوا؟ نتوما تغوشيرشيو. هذه حاجه الزوجه اللي ديتها من عندهم. بون ما نقولكمش حاجه زوجه باسكو ما نبانش من النيميرو راني فيه. هاد لا روب ديتو صا عند لي مولي هكا على مود الاريور عبالكم مزال طوندونس. ديت هاد لا روب كبيره ثان ودود عجبتني. الكواليتي تاعها ثاني كوتون هايله، والبري تاعها ثاني جو بونس $10 ولا يعني ماهيش غاليه ديتو. كون هنا ترفديها بعد 300 الوغ لا بيرشك. ولي جيتكم التيشيرت اللي بزاف منكم سقساوني عليه، هو هذا بزاف شفتوني لابسات. هذا يجي فيه لايس اب، ديتو من غوزغال عرفتوه جو بونس. نخلي لكم هنا صورتي لابساتو باش تفهموا. ثاني كايل لبستو با مال دو فوا
مازال شاد روحو وغسلتو ثانيك، غسلتو واحد 4 فوا. مازال هايل. زيدي بون هاد لاعوب ديتها جوبونس من بونغود. بونغود واقيلا نو بونغود ديت منه واحد لاعوب دوك نوريها لكم. هايله تاع شتا مع دي بوت بارفيت. هذه لاعوب. بون انايا عندي بروبليم. السواغي تاعي هو هذا. هنا شغل هنا دونتيل راكم ديجا شافوا متصوره في انستغرام قداش من روبور توجور تحسوها لا ميم روب. هي لا منا مش كيف كيف، مي هنا برك يكونوا كيف كيف. هذه لا روب انا بزاف نحب شغل. هذا هو الماركس تاع السواغي عندي انا باسكو نحب السامبل. هذا ما كان اسمها كروب نوار بازيك تبع تحبس عند الجنو. الكواليتي تاعها ثانيك هايله، مام تاع الدونتيل شابه عجبتني. لا فيست تاعك هذه شي تاع من نورموي ولا شي اي دون نو. هكا جايه اوفر سايزد تاع فيلفيت، تاع بالكم بلي الفيلفيت راه لا مود. بون هذه موتارد، انا نيابسه شغل موتارد رايح للاورانج شابا اسمها مع لا لوميير ماش عندي مليحه. هذه تشوفوها كولور مش سوا هكا توصل تجي هابطه يعني فيها قرمونه. هذه كاينه في النيود وكاين في هاد لا كولور، كاين في هذاك الفيغ اللي على مود السنه وانا مشيت منه حتى حاجه، لازم نشري منه حاجه. لا روب اللي نوريها لكم دوكا هي هذيك اللي قلت لكم تلبسوها مع دي بوت في البرد وخشينه هايله هكا تجي دايره، تجي طويله حتى لتحت وعريضه. في هذه ما تدوش 5 اكس، انا ديتها 5 اكس مي جاتنيش كاره وانا اللي لبست 52. نتوما اذا كنتو قل مني يعني شوفوا لا طاي، شوفوا لي ميزور توجور قبل ما تدو من لي سيت اونلي قيسوا لي ميزور تاعكم باش تكومباريوهم مع اللي في السيت، يعني في الارتيكل اللي يعجبكم ياك. انا هذه اللي عجبتني تجي فيها الجيب، هذه ديتها من عند بونغود هايله. هاد لا فيديو راح تكون دو بارتي جو بونس، بارتي لي زاكسيسوار و بارتي للحوايج. هذا هو وصبابط جو بونس باسكو ما عنديش صبابط بزاف. هذه هي لا بالاخرى اللي هايله راح نخلي لكم كامل قلت لكم الموديل اللي لبستهم. هاد لا روب الروج مي مازال تصورت بها شي انستغرام ولا حضرت بها، يعني لبستها مره وما صورتهاش. هاد لا روب هايله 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 هايله. لا جوسي مش راح تبان لكم وثان جاتني عريضه يعني ندمت قلت كلها ديتها في طريقه. هذه تجي فيها شغل هذه هاك شبا كيف نفهمكم، راح نخلي لكم لاطوف مي كواليتي بزاف هايله وكوتون، يعني اغسليه ونشري باش يكون في علمك يعني في اي اول نديرو انايا نصراكم باغسليه ونشري. هذه هي ديت دو ليغينغ بلوتو، ديت واحد في الاريور قلت لكم لي اريورات انا مود هكا كوتون هايل هايل وغسلتو هكاك ما تبدلش، يعني كاين كي تدو عفسه اريور نهار اللي تغسلوها الكحل يطلق على الابيض. هذا نو بقى هو ولا غير عجبني. وديت هذا جوزي طوموبيل ثانك ديزولي رحت طوموبيلات. وديت هذا جوسي راح تشوفوني ندير غراكو كبير وي باسكو انا سمينه يعني هكا. هذا لاغينغ جيم بانت يجي فيه هكا من هنايا، خلي لكم لاطوف تاعو هنا شباب ثانو هكا الاستيك كيف يقول يجي شباب على الكور. بون دوكا كملت من الحوايج نروحو لي شوسور ليتس جو. الكود كور اللي ديتو من عند روز جول يهبل با اذا مازال ديسپونيبل مي هذا البوت سو بريتي هايل. شوفوا انا 178 اني نخمم اسكو نلبسو ولا لا باش يكون فاهمكم. هذا هايل نموت على هذا الستيل سورتو ما يضرنيش باسكو ما فيش طالون بزاف، يعني كي يكون منايا فيه عالي منا ما يضرنيش كي يكون فيه طالون بزاف. هذا ما فيش بزاف يعني بلوتو البنات القصارات اللي يلبسوا طالون هذا ما يبان لهاش كاع
تقول لك هذا قصير. المهم ديديكاش كامل البنات القصارات الكيوتيز. هذا بزاف هايل، البري تاعو شي با جو بونس 30 دولار. ميم هذا الفورور اللي فيه شوفو ما يطيرش، تقوليه دي بانسو تاع ماكياج. هايل والله، شوف ما يطيرش، عجبني هذا. والحاجة ايه وديت دو شوسور للعرس، عبالكم ما جايرس صوراني نوجد لهم برك. هذا في الفيلفت، انا هذا هو السواغي عندي يعني كي يكون سامبل هاك هذا هو. مي راني نخمم اسكو نلبسو ولا لا، باسكو ماش كي اي دون نو عالي طالع بزاف. ويجي فيه هكا، خليكم العطف تاعو هنا. حاجه الزوجه لي شريت نوريكم هذا ديتو من نيو شيك، من السيت نيو شيك. انا وايناس تيم ماكله، اذا راكم هنا show me yourselves. هذه ايناس داتها في النوار. تعرفوا البلوبار تاع الاول تاعي انا وايناس نهار نبدا نشوف سوا في الاول تاعها نقول لها انا ثاني ندير ذاك، انا ثاني ندير ذاك، انا ثاني ندير ذاك. عندنا لي ميم ارتيكل بزاف والله بزاف. دوك نوريكم سورتو في لي زاكسيسوار تشوفون تعرفوا بلي بلوبار تاع ايناس اذا كي هنا I love you. بون هذه هايله كونفورتابل، ما لبستهاش بزاف، لبستها دو فوا عجبتني هنا ما تتحكش يعني. شوفوا لبستها دو فوا مازالت جديده. الحاجه التاليه اللي حبيت نوريها لكم هذا صندال. هذا صندال تجي كيما هكا، راح تقولوا لي فلان انت كيش راح تلبسي هذه. نو مديتها لاختي، صح شريتها ليا مي مديتها لاختي. فان جاتني من لو سيت نيو شيك. وي هذه هي شابه مش عارفه اش دايره، هايله والطالون تاعها عالي الله يبارك. اذا نتوما كنتو رقاق يعني راح تجيكم شابه. يا هذه هي انا مديتها لاختي. هذا هو كان واش شريت، حوايج وصبابط. ما حبيتش نطول لا فيديو، دوك ندير فيديو اخرى تاع لي زاكسيسوار لي زاكسيسوار ولي ساك. سورتو على بالكم انا ام سو اديكت لي ساك ولي لونيت، راح تشوفوا بازار والله. هذه هي كانت لا فيديو، ان شاء الله ما كنتش ثقيله على قلوبكم. انا اللي نفيدكم ونرسم البسمه على وجوهكم. ما تنساوش تخلوا لي رايكم في التعليقات، واش عجبكم واش ما عجبكمش، واقتراحات تاع فيديوهات باش نديرها، باسكو خلاص دوك وليت اجور لليوتيوب. سي بون ما نزيدش نغبر عليكم هذه تاع الماركه باش نرفتها. المهم ما نزيدش نطول عليكم. ثانيك راح ندير فيديو كيو ان اي. ما تنساوش تخلوا لي كيسيون تاعكم في التعليقات، اي كيسيون حابينها. بون مش هذوك لي كيسيون بازيك، باسكو ديجا راني درت فيديو كيو ان اي، دايره فيديو من قبل كيو ان اي وجاوبت فيها على كاع لي كيسيون بازيك. روحوا شوفوها بعد كومونتيو لي، خليها لكم هنا في الاي. هذه هي وتخلص لا فيديو. نشوفكم في لا فيديو الجايه اللي حنصورها دوكا تاع لي زاكسيسوار. باي على فروشين فيديو.